انا دفاعي والجمهور ديال الجيش مشيت عنده، بغاو يديروا لي l'écharpe وانا نحيد l'écharpe، حيت انا اخويا راني douze carats و Cap Soleil. انا راه عندي مبادئ الدراري، راه واخا هبيل وكندير المشاكل وتشديت حبس الجمرات، انا راه عندي مبادئ. راه مشيت سلمت على ال capot، ولكن لا خويا، اش من حياء اخويا في الالترا، اش من حياء في الالترا من تدير لي هذاك l'écharpe تبغي هذا زعما الياس بيكي صاحبو يشوف l'écharpe. لا خويا حيدت لي l'écharpe، انا عزيزه عليا الجديدة وعزيزه عليا المغرب فاسي وعزيزه عليا الرجاء، ولكن ما تجيش دير لي écharpe اخويا، راه كنت غنضربو كون ما جاش السلمرنيسي كنحترمو. جاو سلام سلام، حنا الدراري ديال les FAR جينا بغينا نشكروك، جيتي عندنا كذا سلمتي علينا الله يحفظك. قلت لهم مرحبا، قال لي واش تصور بال cache-colle؟ انا بانوا لي 13، قلت لهم تصور مرحبا، وما يبداو يقولوا لي حنا الترا عسكري، ولا نبدا نقول لهم ديما عسكري اخويا، حنا العسكر اخويا راه عزاز علينا، حنا العسكر كذا هادي. ما قلتش لهم الترا، بقيت وشوفوا كاع الفيديوهات بقيت نقول لهم عسكري عسكري عسكري، العسكر اللي حامين لنا الحدود ديالنا واللي خدامين لنا في بلادنا. قول الترا عسكري، قول الترا عسكري. قلت لهم تحياتي للعسكر اخويا، قلت لهم العسكر راه حبابنا وكنبغيهم، انا داوي لهم على العسكر حبابنا اللي حامين الحدود. قلت لهم تحياتي للعسكر وديما عسكر معاهم، سميتهم الترا عسكري، انا ما قلتش الترا، بقيت نقول لهم واخويا العسكر ديما عسكر، العسكر راهم اللي كاينين هما اللي كاينين هما، وانا راه كندوي على العسكر حبابنا وتحياتي ليهم. وجاو شوية هما يقولوا لي هكاك تصور بهادي، وانا نشوف فيها قلت لهم هذا انا وهذه الفلوس، زعما الدولة عاطيني الفلوس باش ندير هادشي. قلت لهم ماشي مشكل تصوروا، تحية للعسكر، لا وجه العسكر قلت لهم نتصور، وانا نتصورها وقلت لهم يلا ديما عسكر بسلامه، ومشاو. حنا ما بغيناش المشاكل، المشاكل كنبعد منها، فيا ما نجبد سيف ونبدا نقرد في القحبه دمهم 13 واحد. كاين حنا بعدا خرجنا سالمه كما بغاو الوالدين وخرجت زوين.